يعني فما حاجات قاعد توقع في تونس ما تشبهناش بالكل، ما تشبهش للتوانسه. en tout cas التوانسة ما يقولوا ما تشبهناش. هيك شفتوا، يعني ساعات تظهر علينا يعني حوار يسمى بسياسي ما عنده حتى علاقة بالسياسه. طريقه ممارسة السياسة اليوم هاك تشوف فيها عارك ومعروك، شكون يسبك. انت اول ما بديت لي اليوم الحوار باش بديت لي هاو قالوا هاو قالوا هاو قالوا هاو قالوا، هذيك نتاع بنديه ماهيش نتاع بناء. احنا نحبوا نجيبوا شكون عنده اقوى قوة للطرح. هذه الكفاءه. نحكي راهو الكفاءة ماهيش تقنيه، الكفاءة السياسيه، الكفاءة التسييريه، الكفاءة سلوكيه، الكفاءة التنظيميه، هذا اللي نحكيو عليه. معناها بالنسبة ليك تونس اليوم محكومة ببنديه؟ اليوم تونس، باش نلخصها لك، اليوم تونس محكومه، مش محكومه، اليوم تونس عاطي للمواطن، المواطن يشوفها كرداءة ما يلقاش فيها راحته، رداءة رداءة بطبيعة الحال. وسيأتي حزب السيد مهدي جمعة ليضفي الكثير من الزهور والانشراح لا. والبهجة على الحياة السياسية هكا. والله ايش ما خص ان شاء الله.